محمد عمير حسن الطالب من السنة الخامسة أن يأتي على المنصة ويلقي الخطبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. رئيس الحفل المبجل وضيوفنا الكرام وإخواني في الدين، أريد في هذه المناسبة السارة الميمونة أن ألقي كلمات حول الموضوع الاتحاد بين المسلمين. أيها المسلمون، عندما استقر النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة واجهته مشكلة كبيرة ومعضلة عظيمة، تلك هي الخلاف بين الأوس والخزرج التي صارت رح الحرب، وهي تشتعل بينهما أكثر من 120 عاما. راح ضحيتها الآلاف من خلص القوم، وقد كان لليهود دور مشهود في استمرارها، حيث كانوا يوقدون نار هذه العداوة وينفخون فيها. ومن ذلك أن رجلا من اليهود مر بملأ من الأوس والخزرج فساءه ما هم عليه من الاتفاق والألفة، فبعث رجل إليهم وأمره أن يجلس بينهم ويذكر لهم ما كان من حروبهم يوم بعاث. ففعل واستمر يستثيرهم حتى حميت نفوسهم، وغضب بعضهم على بعض وتسابروا ونادوا بشعارهم وتواعدوا بالحرة. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فأتاهم فجعل يسكنهم ويقول: أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم. وتلا عليهم قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. فندموا على ما كان منهم واصطلحوا وتعانقوا وألقوا السلاح. إخواني في الله، من أعظم أصول الإسلام وأمتن قواعد الإيمان الحرص على تحقيق اللقاء بين المسلمين وإفشاء المحبة بين المسلمين والترابط بينهم. يقول ربنا جل وعلا: إنما المؤمنون إخوة. ويقول نبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. إخواني في الدين، إن قوة أي مجتمع وسلامته إنما هي في قوة العلاقة والترابط بين أفراده. فإذا كانت علاقة أفراد المجتمع بعضهم ببعض علاقة حب وتعاون على الخير ازدهرت حياة المجتمع واستقرت أموره. وإذا كانت علاقة مصالح محضة وعلاقة أنانية فإن هذا يعود على المجتمع
المجتمع بالتفرق والتشرذم وذهاب الريح، فلا بد لنا أن نجتمع على رصيف واحد ونقوم بالاتحاد والاتفاق والأخوة والمحبة فيما بيننا. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله في علمك.